السلام عليكم. في فيديو جديد من سلسلة الغموض، وفي هذا الفيديو سنشاهد لغز وجوه بيلميز التي ظهرت فجأة في أرضية وجدران أحد المنازل. فما هو سبب ظهور هذه الوجوه؟ وهل هي وجوه أشباح؟ وكيف تعامل سكان هذا المنزل معها؟ كل هذا سنتعرف عليه حالا، فابقوا معنا. مرحبا مجددا. قصة اليوم تدور أحداثها ببلدة صغيرة بشمال إسبانيا تدعى بيرميز أو قرطبة. وكان كل شيء عادي في هذه المنطقة، إلى أن حدث شيء غريب في أحد الأيام كسر هدوء المنطقة، وأدى إلى اهتمام كل من الإعلام والخبراء الذين قدموا من كل مكان محاولين فهم هذا الحدث العجيب، والذي وقع في 20 من أغسطس سنة 1970 داخل بيت بسيط يحمل رقم 5 في شارع رودريغرز، وكان لامرأة تدعى ماريا غوميز كامار. وبدأت القصة عندما كانت ماريا كعادتها في المطبخ، حيث كانت تقوم بإعداد وجبة الطعام لأفراد عائلتها، ولم تكن تتخيل أنه في ذلك اليوم ستتغير حياتها، بل وحال تلك البلدة بأكملها. فأثناء إعدادها للطعام لاحظت ظهور بقعة غريبة على أرضية المطبخ لم يسبق أن شاهدتها من قبل، فاقتربت منها لتتفقد الأمر. وكانت كلما اقتربت منها كلما زادت البقعة تشكلا ووضوحا، حتى أصبحت تشبه لحد كبير وجها بشريا. ولكن ماريا لم تهتم كثيرا بالأمر، وظنت أنها مجرد آثار عادية تشكلت صدفة، فذهبت لإحضار المنظفات قصد إزالتها، ظنا منها أنها مجرد بقع. فبدأت تضع المساحيق وتمسح تلك البقع، ولكن الأمر لم يفلح، فالبقع ثابتة. وظلت تعيد الأمر وتحاول تنظيف الأرضية، لكن من دون جدوى. فسبب لها هذا الأمر إزعاجا وقلقا، فما كان منها إلا أن انتظرت ابنها وزوجها حتى يعودا وتخبرهم بالأمر. وعند عودتهم أخبرتهم بالأمر، فاستغربوا بدورهم لما يشاهدونه. وفجأة قال ابنها: أنا لدي اقتراح، لنقم بإزالة هذا اللوح الإسمنتي الذي رسم عليه الوجه، ونتخلص منه ونستبدله بلوح آخر جديد. وبالفعل هذا ما فعله، وشرع في اقتلاع اللوح الإسمنتي واستبدله بآخر جديد. ولكن المفاجأة هو أنه لم يمر وقت طويل حتى عاد الوجه ليتشكل ويرسم على اللوح الإسمنتي الجديد. والعجيب أن الأمر لم يتوقف هنا، بل ظهرت وجوه كثيرة مع بعض أجزاء أخرى من الجسم، التي ظهرت أولا في المطبخ لتنتشر فيما بعد في كل أرجاء البيت. وما زال فضولهم هو أن هذه الوجوه تظهر تارة وتختفي تارة أخرى، كما أنه عند كل محاولة لمسحها تختفي هذه الوجوه وتعود في الظهور مجددا، ولكن عند عودتها تكون علامات الحزن ظاهرة على وجهها. كما أن ماريا ادعت سماع أصوات غريبة في بيتها، فسمع الناس عن هذا فأثار تعجبهم وفضولهم، مما جعلهم يتوافدون على بيت ماريا بشكل كثيف ليروا هذه الوجوه العجيبة وكيف تتشكل. وبعدها وصل الخبر إلى السلطات، التي كان ردها أن هذه مجرد خدعة أو أوهام اختلقها أصحاب ذلك البيت. ولكن عند قدومهم واطلاعهم على الوجوه غيروا رأيهم بالكامل، لأنهم لم يستطيعوا إثبات أن هذه الوجوه هي نوع من التزوير. وبعدها قدم مجموعة من الخبراء وأغلقوا البيت لمدة 3 أشهر للبحث في الأمر. فبدأوا بإجراء مجموعة فحوصات واختبارات كصور صينية وأشعة فوق البنفسجية حول تلك الوجوه في مجموعة مختبرات أوروبية، وذلك قصد إيجاد مكونات كالطلاء مثلا أو غيرها لكي يثبتوا أنها من صنع البشر وأنها مجرد خدعة. ولكن المفاجأة أنهم لم يجدوا أي دليل على أنه صنع بشري، وتأكدوا أن هذه الرسوم أي الوجوه هي حقا مريبة وغريبة، ولا يوجد بها أي تزوير. فعلا شيء غريب ومحير. وبالرجوع إلى الأصوات الغريبة
التي تقول ماريا أنها سمعتها، قام الخبراء بوضع ميكروفونات داخل البيت من أجل التقاط ورصد تلك الأصوات، ليتفاجأوا بعدها برصد مجموعة أصوات بالفعل، وكانت عبارة عن أصوات نساء ورجال وأطفال أيضا، وأغلبها كان نواحا وبكاء وتأوها. ومن بين العبارات التي تم رصدها: الجحيم يبدأ هنا، إنها لا تزال مدفونة، ماريا أريد أن أذهب، إنهم جميعا هنا، إنهم جميعا أموات، أمي، نحن نعاني. وعندما سمع المحققون اسم ماريا في هذه العبارات، طلبوا منها التحدث مع الوجوه وسؤالهم: لما أنتم هنا؟ ولما أتيتم إلى منزلي؟ وهذا ما فعلته ماريا، وبدأت بالتحدث معهم، فتجاوبوا معها وتم التقاط جوابهم، والذي كان كالتالي: أنه بسبب سوء المعاملة. فقط هذه الجملة كانت هي الجواب، والتي لم تكن بمثابة جواب كاف لمعرفة سبب ظهور هذه الوجوه، ليبقى الغموض مرتبطا بهذه القصة، لتوضع فقط فرضيات حولها مثل إمكانية وجود مقبرة تحت البيت، حيث أنهم عندما قاموا بالحفر لعمق 2.8 أمتار تحت بيت ماريا وجد جثتين، حيث اكتشف أنها ترجع إلى مقبرة بنيت في القرن ال13، وكانت في الأول مقبرة رومانية، ثم بعدها تحولت إلى مقبرة إسلامية، وأخيرا إلى مقبرة مسيحية. وعند التعمق أكثر في البحث اتضح أن البيت بني على أنقاض كنيسة، وقبل بناء الكنيسة كانت الأرض للمسلمين الذين تم تهجيرهم بالقوة من الأندلس. أما الناس فيرون أن أسباب ظهور هذه الوجوه تزامن مع عمل تحديثات جديدة بكنيسة مجاورة للبيت، شملت استخراج بعض الجثث ونقلها، مما دعا بعض الناس إلى الافتراض إلى أن هذه الوجوه هي أرواح هذه الجثث المنزعجة، لأنهم لم يتركوها ترقد في سلام. وفرضية أخرى يقول فيها النقاد أن هذه الوجوه مجرد خدعة، وأن ماريا أرادت كسب المال بهذه الطريقة، وطلبت من ابنها رسم هذه الوجوه، لأن ابنها في الأصل هو رسام فعلا. ولكن الباحثين والخبراء أكدوا أن مواد الرسم غير موجودة، وأثبتوا أن الوجوه غير مزورة. كما أن مسألة كسب المال من اختلاق قصة الوجوه، فماريا لم تأخذ المال من الصحفيين، وأيضا كانت تعاني من إزعاج الزائرين على طول الوقت وقدوم الخبراء والباحثين أيضا. وبقي الحال على هذا الأمر إلى أن توفت ماريا عن سن يناهز 84 سنة، وذلك عام 2004. وبعد وفاتها ظهرت وجوه أخرى مختلفة، لتبقى هذه الوجوه من غير تفسير، في انتظار ما سيأتي به العلم في الأيام المقبلة حول هذه الوجوه وتقديم جواب منطقي حولها. وإلى هنا تنتهي قصتنا لليوم. شكرا على وقتكم، وإلى فيديو مقبل إن شاء الله، ودمتم في رعاية الله.